أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا الذين خوف ينفقون أموالهم عليهم بالليل والنهار ولا سرا هم وعلانية يحزنون. فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم वो يحزنون. लोग जो अपने अमवाल खर्च करते हैं रात को भी और दिन को भी छुप कर भी और खुले आम भी इनके लिए उनका अजर उनके रब के पास है और उन पर कोई खौफ नहीं होगा और ना वो गम करेंगे. بفضل الله تعالى تتميز الجماعة الأحمدية بتقديم تضحيات مالية بسخاء وفقا لتوجيهات الله تعالى هذه. وهناك صناديق مالية مختلفة في الجماعة، منها التبرعات الإلزامية مثل التبرع العام وتبرع الوصية وغيرها، كما توجد صناديق التحريك الجديد والوقف الجديد. وفي كل مكان وحيثما تنشأ الحاجة يشارك أفراد الجماعة الأحمدية في التضحيات المالية بإخلاص وفاء سرا أو علانية دون خوف من الوقوع في ضائقة مالية. وفي هذا العصر حيث ينغمس الناس في البحث عن ملذات الدنيا وفي جمع المال، نجد الأحمديين يشاركون في التضحيات المالية بحماس ويعبرون عن سعادتهم في ذلك. البعض يقدم تضحياته سرا ويطلب عدم الكشف عن هويته. غالبية الجماعة الأحمدية من ذوي الدخل القليل والمتوسط، ولكن كما ذكرت هناك من يقدمون تضحيات استثنائية ولا يشتكون أبدا أن الجماعة قد فتحت صناديق كثيرة ودخلنا محدود جدا فكيف ندفع؟ بل هم يقدمون هذه التضحيات بحماس وعاطفة قلبية. أعرف أن بعض الناس يقدمون تضحيات كبيرة حتى أنهم يقللون من طعامهم ونفقات أطفالهم من أجل تقديم هذه التضحيات، ولم يخطر ببالهم قط ولم يقولوا قط أن هذه تضحياتهم أو لماذا حملوا هذا العبء. وعندنا أيضا حاجات أو أغراض فيجب على الجماعة مساعدتهم. لا يمنون أبدا، وإذا كانت لديهم حاجة يقدمون طلبهم بتردد وتواضع شديد، وذلك في صورة قرض فقط. وقد اتخذ بعض الناس طريقة لتقديم التضحيات بأنهم يخصصون صندوقا للتبرعات المالية يضعون فيه الأموال كلما حصلوا عليها من أي مصدر ويجمعونها في نهاية العام. عندما بدأ حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه مشروع التحريك الجديد
طلب حياة بسيطة وقال: जिसमें हर साल या हर वक्त जो भी आमद हो जब भी عليكم أن تعيشوا حياة بسيطة وتوفروا أموالكم وتنفقوا وفقا لذلك. और इस तरह साल के आखिर में जमा कर लेते हैं। ونتيجة لذلك هناك بعض الناس يعيشون حياة بسيطة جدا ويقدمون مبالغ كبيرة. ظاهريا لا يبدو أنهم قادرون على تقديم مثل هذه المبالغ الكبيرة، जिंदगी करके अपने पैसे जोड़ो और इसके ولكنهم يقدمون تضحيات بآلاف الدولارات أو الجنيهات أو اليوروهات. सादा जिंदगी गुजारते हैं और बड़ी बड़ी रकमें देते في هذا العالم المادي تقديم مثل هذه التضحيات في هذه البلدان أمر عظيم، وفي البلدان الفقيرة مثل باكستان والهند والبلدان أفريقيا हैं हजारों यूरो में कुर्बानियां देते حيث موارد الأحمديين محدودة جدا والناس يعيشون بصعوبة، ما زالوا يقدمون التضحيات باستمرار हैं और जो गरीब ममालिक हैं ويبذلون المال في سبيل رضا الله عز وجل سرا وعلانية. बहुत कम हैं और बड़ी همهم الدائم كما قال حضرة المسيح الموعود عليه السلام في أحد الأبيات: يظلون في هذا الهم ليل نهار متى يرضى ذلك الحبيب. कर भी और ज़ाहिरी तौर पर فهؤلاء هم المؤمنون الحقيقيون الذين ينالون رضا الله تعالى. जैसा कि हज़रत मसीह मौला بعض الناس عندما يدعون إلى المساهمة في أي صندوق أو في التحريك الجديد والوقف الجديد बस ये वो लोग हैं يدفعون مبلغا حتى لو اضطروا للاقتراض، مع أنه ليس من الضروري أن يقترضوا. لا يخافون شيئا لأنهم يعرفون أنهم ينفقون في سبيل الله تعالى وأن الله تعالى بنفسه سيتكفل بهم. हालांकि तो ज़रूरी नहीं है कर्ज लेके لقد منح الله تعالى الجماعة الأحمدية أناسا يقدمون تضحيات عظيمة कि अल्लाह ताला की राह में खर्च कर रहे हैं ليسوا مثل الآخرين الذين يتبرعون ب5 أو 10 روبيات बस जमात अहमदिया को ثم يطلبون الإعلان عنها في المسجد 100 مرة. बहुत बड़े बड़े कुर्बानी करने वाले अता फरमाए هناك الكثير من الأمثلة أمامي حيث يتقدم الناس بحماس لتقديم تضحيات. और मस्जिद में ऐलान करवाए هذا يشمل بلدان أفريقيا وأوروبا وآسيا. الفقراء يقدمون تبرعات بتضحيات كبيرة، पेश करते हैं مع أن تضحياتهم قد تبدو صغيرة من ناحية المبلغ إلا أنها كبيرة في ميزان الله تعالى. करके देते हैं هؤلاء هم الذين قال عنهم النبي صلى الله عليه وسلم مرة أن درهما واحدا سبق 1000 درهم أو 100,000 درهم. लेकिन वजन के लिहाज से अल्लाह ताला की नज़र में وهذه الروح موجودة حتى في الناس الذين يعيشون في البلدان الفقيرة البعيدة، حيث إن التضحيات المالية لا تجلب رضا الله تعالى فحسب، या 1 लाख दिरहम से सबको दे गया بل يبعد الله تعالى عنهم كل خوف ويلبي احتياجاتهم. فمثلا كتب أمير الجماعة في تنزانيا عن شخص جديد في الجماعة اسمه عبد الله अल्लाह ताला قال: उन्हें हर किस्म के खौफ رأيت فائدتين من دفع التبرعات. ज़रूरियात को भी पूरा करता है أولا ازداد رزقي بعد ذلك. ثانيا عندما أدير متجري उन्होंने تباع كل البضائع بسرعة، ثم يفرغ المتجر بسرعة فأجلب بضاعة جديدة وأحصل على ربح. दुकान चलाता हूँ ويقول: إنني أعتقد أن كل هذا نتيجة للتضحيات المالية في سبيل الله تعالى. लेके आता हूँ और इससे मुझे मुनाफा होता जाता है और उसको कहते हैं मैं समझता हूँ ये सब कुछ अल्लाह ताला की राह में माली कुर्बानी करने का नतीजा है من كازاخستان هناك السيد زادانوف الذي يشارك دائما في التبرعات بحماس كبير. هو متقاعد من الجيش ويتلقى معاشا تقاعديا، ولكنه فور استلام معاشه يأتي إلى المركز ويدفع تبرعاته. हमेशा बड़े जोश व खरोश से يقول: إن الله تعالى قد باركني من خلال التبرعات لدرجة أن أعمالي المتوقفة يسرها الله تعالى. هذه حالة إيمانه. يقول: إنني بدأت في بناء مبنى تجاري لمركز تجاري استثمرت كل مالي فيه. ये
نفد المال ولم يكتمل العمل. كان لدي شقة وفكرت في بيعها واستثمار المال هنا لإكمال العمل. لم أجد مشتريا للشقة. كان الوضع يبعث على اليأس. كانت آخر أموالي تنفد وكنت أدعو الله تعالى أن يبارك بطريقة ما وأن أحصل على أموال كافية. فأرسل الله تعالى مشتريا اشترى شقتي واستثمرت العائد في البناء. يقول: بعت الشقة والآن كانت المشكلة أنني بحاجة للبحث عن منزل جديد للسكن. ولكن نفس الشخص الذي أرسله الله تعالى قال: لا تقلق، لست بحاجة ماسة للمنزل الآن، يمكنك البقاء في هذا المنزل لمدة عام. وهكذا لبى الله تعالى حاجتي للسكن وأكتمل أيضا عمل البناء. وأرى أن كل هذا نتيجة لبركات التبرعات والتضحيات في سبيل الله تعالى. ثم من كازاخستان نفسه يكتب أحد مسؤولي الجماعة أن هناك سيدة من لجنة إماء الله اسمها روزا بايوفا تشارك بانتظام في تبرعات التحريك الجديد والوقف الجديد. في أحد الأيام دفعت تبرعات التحريك الجديد والوقف الجديد وطلبت الدعاء لابنتها أن يرزقها الله تعالى وظيفة جيدة. كتبت لي رسالة أيضا: لديهم علاقة قوية جدا بالخلافة. تأتي الكثير من الرسائل من روسيا أو الولايات الروسية تقول إنها عندما دفعت التبرع حصلت ابنتها على وظيفة جيدة في اليوم التالي، بينما كانت تحاول بكل جهدها قبل ذلك دون نجاح. الآن أصبح الوضع أن الله تعالى بارك بشكل كبير، ولتقوية إيمانهم رتب الأمور بحيث اتصل أصحاب العمل بنفسهم قائلين إنهم مستعدون لتقديم الوظيفة. تعالي، وقدموا وظيفة جيدة جدا. تقول: إن هذه معجزة بالنسبة لي وأنا مندهشة، كيف أنعم الله تعالى علي بفضله بهذه السرعة. هناك طالب بكلية الطب في جورجيا وهي دولة أوروبية يقول: كان هناك اجتماع للجماعة، ذكر رئيس الجماعة طالبا شارك بحماس في التحريك الجديد، فشعرت أنني أحمدي بالولادة، وهذا الطالب الذي تم ذكره بايع منذ 4 سنوات وتقدم كثيرا في التضحية المالية. يجب علي أيضا أن أزيد وعدي. شعرت بالخجل، لذلك قررت زيادة وعدي. ويقول أيضا: في اجتماع العاملة عندما كان الرئيس يحث على التضحيات المالية ذكر أيضا كيف قدم سيدنا أبو بكر رضي الله عنه تضحيته، فكان قد قدم كل شيء. يقول الطالب المذكور آنفا: بعد الاطلاع على هذا المثال ازداد الحماس في قلبي، وخطر ببالي أنه يجب علي أن أضيف إلى مبلغ وعدت بدفعه. على أي حال، سواء كنت قادرا أم لا، يجب أن أضحي، فقد وعدت بمبلغ كبير لدرجة قلقت بشأن كيفية دفعه. لذلك بدأت العمل كسائق تاكسي كعمل إضافي جزئي، أي تعهدت بأنني سأعمل كسائق تاكسي إلى جانب كوني طالبا وسأوفي بوعدي. بعد ذلك بدأت أستمع بهذا العمل لأنني كنت أقوم به من أجل تضحيتي لنيل رضا الله تعالى وليس لملء بطني. مررت ببعض الظروف حيث لم يكن لدي مال حتى لشراء البنزين، فكنت أقترض من والدي ثم أعمل وأرد الدين وأدفع تبرعاتي أيضا، وهكذا كنت أدفع مبلغا وعدت به، أي في النهاية أوفيت بالعهد الذي لم يكن هناك أمل في تحقيقه، إذ وفر الله تعالى لي وسائل السداد. يقول رئيس فرع الجماعة في رود غارد في ألمانيا: لقد دفعنا ما كنا قد وعدنا بدفعه، علما أنهم يبنون المساجد هناك هذه الأيام. قال لنا قائد مجلس خدام الأحمدية إنه ينبغي أن نجمع مزيد من المال لهذا الغرض، والناس قادرون على دفع التبرع. كذلك يجب أن نزيد في التبرع في مشروع التحريك الجديد ونرفع مستوانا في هذا المجال أيضا.
فبدأنا نركز على التضحيات المالية منذ عام 2019. في ذلك الوقت كانت تبرعاتنا تبلغ بضعة آلاف يورو، والآن ارتفعت إلى الملايين. فقد قدم الناس تضحيات بكل سرور. شعر بعض الناس برغبة عارمة في هذا المجال لدرجة أن بعض الواقفين للحياة أعلنوا أنهم سيتبرعون براتب شهر واحد للجماعة. قال أحد أفراد الجماعة بسماع ذلك: لقد شعرت بالخجل الشديد عندما فكرت أن واقفا للحياة يتبرع براتبه وأنا أكسب مبالغ كبيرة، فلماذا لا أستطيع أن أقدم مثل هذه التضحية؟ فتبرعت للجماعة بمبلغ كبير حصلت عليه، وفي العام التالي قدمت وعدا أكبر من ذي قبل، أي ضاعفته بل وزدته أكثر من الضعف أيضا. وبفضل الله تعالى بدأت أحصل على عقود تجارية جيدة، وتمكنت من دفع تبرعات بآلاف اليوروهات، أي إلى 40 أو 50 ألف يورو. وكان لهذا الأمر تأثير كبير، أنه لما كانت روح الخير قد استيقظت وتولد الشغف للتضحية من أجل الله تعالى، خفض نفقاته الشخصية كثيرا، وبدأ يعيش حياة بسيطة ويلبس ملابس بسيطة، وشارك في التضحيات المالية بحماس وسخاء. يقول سكرتير المال المحلي: كنا نتعجب من أن حالته الظاهرية لا تبدو كذلك، ولكنه يقدم تضحيات كبيرة. أقول: هذا يذكرني بحادث قديم. كان لدينا صديق مسن في كراتشي اسمه الشيخ مجيد، كان يقدم تضحيات مالية كبيرة جدا، وكان يحتفظ بمبلغ لنفقات منزله، ويشارك في جميع المشاريع المالية بسخاء كبير. في عهد الخليفة الرابع رحمه الله قدم تضحية مالية كبيرة لنشر القرآن الكريم والمشاريع الأخرى، وكان يقول دائما: التجارة التي أقوم بها إنما أقوم بها من أجل الجماعة فقط. أقول: قد خلق الله تعالى في الجماعة أناسا كثيرين مثله، ولا يزال يخلق أمثاله من الذين يكسبون فقط لسد حاجات الجماعة وليس لمجرد جمع المال. يكتب وكيل المال في قاديان: هناك شخص من إقليم كيرالا يقول: إن ظروفي كانت سيئة جدا ولم أكن أجد عملا، وأخيرا فكرت أن أبدأ تجارة الملابس، وبدأت العمل بوضع طاولة على الرصيف، وفي الوقت نفسه بدأت في دفع التبرعات بانتظام. يقول وكيل المال: ظل هذا الأخ يدفع التبرعات بانتظام، وبارك الله في كل ما كان يأتيه من دخل، فقال: إنني الآن أدفع مبالغ كبيرة في التبرعات، وقد توسعت تجارتي أيضا في غضون 2 أو 3 سنين. أقول: مما لا شك أن تجارة بعض الناس تتضرر أيضا بسبب الظروف، ولكن الله تعالى ظل يبارك في عمله وتجارته ولم تصب بأي ضرر، فهذه هي بركات دفع التبرعات. يقول البعض: إن فلانا يعمل مثلنا ويبارك الله في عمله، ونحن نعمل أيضا ولكن لا تبارك أعمالنا بالقدر نفسه. فأقول: إذا كانت النية صالحة فإن الله تعالى يرزق أصحابها ببركات كبيرة. فهكذا يجني الأحمديون منفعة، إذ يقبل الله تضحياتهم ثم يقبل دعواتهم أيضا، ومن ثم تظهر بركاتها، فهذا أيضا نوع من التضحية. يقول الأخ المذكور آنفا: إن البركة في تجارتي كانت نتيجة التضحية التي قدمتها من أجل الله تعالى، وما دفعته من التبرعات بانتظام. كانت الظروف الاقتصادية للآخرين تتدهور بسبب الأوضاع، أما أنا فقد استمررت في الحصول على الفوائد فقط. والآن لديه متاجر كبيرة. كان سابقا يضع عربة أو طاولة على رصيف، والآن لديه متاجر ومعرض أيضا بفضل الله تعالى، ويدفع تبرعات بعشرات الآلاف. هذا العام أيضا دفع 1,000,000 روبية في مشروع التحريك الجديد.
تقول سيدة من بنغلاديش: أنا منضمة إلى مشروع وقف نو وأدفع تبرعاتي وأستمع إلى الخطب، وقد خلق الإيمان في داخلي وأتبرع من المنحة التي أحصل عليها، ويبارك الله تعالى فيها بركة تفوق تصوري. كذلك هناك شخص من سوريا اسمه السيد علي يقول: أنا مبايع جديد ووعدت بالتبرع في مشروع التحريك الجديد، ووعدت بهذا الشأن وعدا كبيرا حسب ظروفي، ثم قلت في نفسي سأجمع هذا المبلغ قبل رمضان. كنت أعمل ولم يكن لدي عقد أو ما شابه، بل كنت أعمل عملا بسيطا في دبلجة الصور المتحركة وما شابهها. فيقول: قلقت كثيرا وقلت في نفسي كيف سأفي بهذا الوعد؟ على أي حال، ذهبت يوما إلى المدير وسلمت عليه وأنا في هذا التفكير. كان المدير يتحدث مع شخص على الهاتف وأشار لي بيده أن نتحدث لاحقا. يقول راوي: جلست في المقصف وجاء المسؤول المالي لشركتي إلي وطلب مني أن أذهب معه، وقال إن المدير قال لي أن أعطيك مبلغا كذا وكذا، إن حساب الراتب ما كان جاهزا بعد، ولكن المدير قدر عملي بنفسه وأعطاني المبلغ، وكان مبلغا كافيا لأدفع تبرع تحريك الجديد. وقال لي المسؤول ألا أخبر أحدا أني حصلت على هذا المبلغ، فهكذا يساعد الله تعالى بفضله. في كالجري هناك طالبة عبرت عن قوة إيمانها كما يلي: قالت: كان الجميع يقول لي إن الحصول على وظيفة أثناء الدراسة صعب، فدعوت الله كثيرا وسجلت اسمي للانضمام إلى المتبرعين في الصف الأول للتحريك الجديد الذين يتبرعون $1000 أو أكثر، ثم أكرمني الله تعالى ببركة دفع التبرع بحيث حصلت على وظيفة في 3 أيام. لم أضيع فصلا دراسيا وحصلت على المال أيضا، الأمر الذي أدهش الناس كثيرا. هناك بعض البلدان الفقيرة في أفريقيا بما فيها غينيا كوناكري. يكتب الداعية المسؤول من هناك: يقول رئيس إحدى فروع الجماعة اسمه السيد عبد الله كمارا: بعد انضمامي إلى الأحمدية بدأت دفع التبرعات بانتظام، وفي هذا العام كان هناك نقص 40,000 فرنك في وعود جماعتنا الإجمالية. فعندما كان الداعية المحلي على وشك العودة بعد جمع أموال التبرعات مع ملاحظة أن هناك هذا النقص، شعرت بالخجل الشديد، فعدت إلى المنزل ودفعت المال الذي كنت قد احتفظت به لنفقاتي. وفي اليوم التالي عوضني الله سبحانه وتعالى بطريقة غريبة، إذ اتصل بشخص وقال: في وقت كذا وكذا كنت قد أنجزت لي عملا ولم أدفع أجرتك. فاعتذر بشدة عن ذلك وقال: ماذا تريد أن تأخذ أجرة لذلك العمل؟ قلت له أنه في ذلك الوقت لم تدفع الأجرة، ووضعي الآن بعد كل هذه السنوات أنني أريد شراء دراجة نارية، وإن منزلي قيد البناء وأريد إكماله وأحتاج المال لذلك. فدفع لي على الفور مبلغا قائلا: هذه أجرتك، وكان أكثر من أجرتي بكثير. فهكذا باركني الله سبحانه وتعالى بعدة أضعاف من الربح، وأعتقد أن كل هذا من بركة التبرعات. يقول الداعية المسؤول في جمهورية أفريقيا الوسطى السيد عيسى قال: إن حياتي كانت مليئة بالمشاكل، وكانت ظروف المنزل أيضا سيئة. كنت أفكر في تقديم طلب قرض من الجماعة، فسمعت يوما خطابا عن تبرع التحريك الجديد والتضحية في سبيل الله تعالى، جاء فيه أن الذي يعطي فلسا واحدا في سبيل الله تعالى يرده الله تعالى 10 أضعاف. فقلت في نفسي: دعني أجرب أنا أيضا هذا الأمر. ومن ذلك اليوم بدأت دفع التبرعات، وشاء الله تعالى أن يقوم تاجر تركي يعمل في تجارة الماس بتوظيفي في شركته، وبدأت أحوالي تتحسن يوما بعد يوم، وبفضل الله تعالى قد عمرت الآن منزلي الخاص واشتريت دراجة نارية جديدة، بعد أن كنت لا أملك سابقا المال حتى لإصلاح الدراجة النارية القديمة. لا تحدث مثل هذه الأمور في البلدان الفقيرة فقط، بل إنه أمر يتعلق بأصحاب الإيمان القوي الذين يشهدون هذه المشاهد أينما كانوا موجودين. ومن يريد تضحية في سبيل الله بنيات صادقة
بل ويقوم بها يرى هذه المشاهد، والله تعالى يريهم هذه المشاهد، سواء كانوا من سكان البلدان الغنية أو الفقيرة، ويخلق لهم أسبابا لتقوية دينهم ويقوي بها إيمانهم. كتب أحد سكرتير التحريك الجديد في أمريكا قائلا: إن شابا من جماعة دالاس كان يتلقى من والديه نقودا للغداء في الكلية. يقول هذا الشاب: فكرت في أن الله تعالى قد أنعم علي كثيرا، بحيث أستطيع أن آكل من المطعم كل يوم، ولكن أرى أنه ينبغي أن يستخدم هذا المال لإنجاز عمل من الأعمال الهامة الأخرى. وبعد تفكيري خطر ببالي أن أنضم إلى صندوق التحريك الجديد، فتبرع بذلك المال في التحريك الجديد، واكتفى بتناول بعض الوجبات البسيطة المصنوعة من الحبوب لسد جوعه. يقول: لقد من الله تعالى علي بفضله إذ جاءت نتائج امتحانات جيدة جدا، وشعرت بالطمأنينة في حياتي، ومنذ اليوم الذي بدأت فيه تناول طعام بكمية أقل أشعر براحة وسكينة في نفسي. ويضيف قائلا: أعتقد أن الله تعالى يوفق لمثل هذه الأعمال عندما يريد أن يزيد في إيمان أحد، وأعتقد أن هذا كان أفضل قرار في حياتي لما قمت بالتضحية في سبيل الله تعالى. ثم من بلجيكا كتبت إحدى سيداتي عن تضحيتها قائلة: كنت أبحث عن وظيفة، فقدمت طلبات في عدة أماكن، وكانت طلباتي تتلقى رفضا في كل مكان لعدم وجود خبرة، فكان يقال لي: ليست لديك خبرة مطلوبة. تقول: كان العام المالي للتحريك الجديد على وشك الانتهاء، وخطر ببالي أنني وإن أوفيت بوعدي وأديت تبرعي، ولكن لو قمت بتضحية مالية أكثر لوجه الله تعالى لعل الله يتفضل علي ويخرجني من مشاكلي. تقول: بعد ذلك زدت في التبرع وقدمت مبلغا إضافيا، وما إن مرت بضعة أيام حتى وصلني عرضان للعمل من موقعين مختلفين، وحصلت على الوظيفة في المكان الذي كنت أتمناه، وهو على مسافة بضع دقائق من منزلها. تقول: كانت هذه آية القدرة الإلهية بالنسبة لي. هناك العديد من مثل هذه الأحداث التي يظهر الله تعالى لتقوية إيمان الناس، وعندما يعلم عنها الآخرون ويعرفونها تتولد فيهم أيضا روح التضحية. وفي الجماعة أناس يتبرعون سرا وفق أمر الله تعالى، ويقولون: نريد ألا يعلم بذلك أحد. وهناك من يسلكون طريقا آخر، كما كتب سكرتير المال أو داعية الجماعة في أحد الفروع أنه لما فتح صندوق البريد المركب أمام مبنى مركز الجماعة ووجد فيه ظرفا به 1000 يورو وكتب عليه تبرع للتحريك الجديد، ولم يكن هناك أي اسم أو عنوان للمتبرع. ثم كتب سكرتير المال أيضا أن هناك شخصا قدم تضحيات بآلاف اليوروهات، وكتب أنه لا يريد الكشف عن اسمه، وقال: أنتم تعلمون أنني تبرعت بها وهذا يكفي، ولكن ينبغي ألا تعلنوا في أي مكان بأنني قمت بهذه التضحية. فقد وهب الله تعالى للجماعة أناسا من هذا النوع أيضا، الذين لا يقدمون تضحيات فحسب بل ويزدادون فيها. ففي ألمانيا هناك من قدم تبرعات ب50,000 يورو ولم يعلن عن ذلك، بل ويسعى ألا يظهر اسمه. يوجد مثل هؤلاء الناس في أفريقيا وأوروبا وأمريكا أيضا، وهذا فضل من الله تعالى أنه في وقت يسعى فيه الناس عموما إلى إشباع رغباتهم الذاتية، وهب الله للجماعة في الوقت نفسه مثل هؤلاء المتبرعين الذين يتسابقون في التضحية ويرغبون في الإنفاق في سبيل الله عز وجل. لقد قال المصلح الموعود رضي الله عنه عندما بدأ التحريك الجديد: تبنوا الحياة البسيطة. وعليه فهناك كثير من أفراد الجماعة الذين يعيشون حياة بسيطة ويقدمون تضحياتهم في الخفاء. في هذا العصر الراهن أيضا الذي يميل فيه الناس إلى البروز والشهرة، ويتهافتون على بريق الدنيا والظهور ليعرف الناس الآخرون عن مكانتهم، ونتعرض عموما لأمثلة لا حصر لها من هذا النوع.
وكما نعلم أن إعلان السنة الجديدة لتحريك الجديد يكون في مثل هذا اليوم عموما، إنه عموما يكون في الأسبوع الأول من هذا الشهر، ولكنني سأقوم بالإعلان عنه اليوم في الجمعة الثانية، لأن الجمعة الأولى كان في أول الشهر، ولأجل ذلك تناولت اليوم ذكر بعض المتبرعين أيضا. إنه لعظيم فضل الله تعالى أن الجماعة الأحمدية هي اليوم الوحيد في العالم التي يعد أفرادها مصداقين حقيقيين لقوله تعالى: ينفقون أموالهم بالليل والنهار، فإنهم يقومون بالتضحية المالية ليلا ونهارا. وكما قلت إن سلسلة هذه التضحية مستمرة على مدار 24 ساعة، والجماعة الأحمدية منتشرة في كل أنحاء العالم، وإنها قائمة في 220 بلدا من بلاد العالم، وفي كل مكان تتراءى لنا أمثلة للمتبرعين والمضحين. وفي هذا الوقت الذي أقوم فيه بإلقاء الخطبة، فإنه في بعض الأماكن الآن ليل وفي بعضها الأخرى نهار، ولكن الأحمديين من جميع الأماكن يستمعون إلى هذه الخطبة، وبهذا الشكل تقدم الجماعة الأحمدية مشهد أمة واحدة. وإن هذا الأمر وهذه التضحية وهذه الرغبة في نيل رضا الله تعالى سبب تقدم الجماعة. وطالما أن هذه الحالة مستمرة في أفراد الجماعة، فإن الله تعالى سيواصل إنعامه وفضله على الجماعة بإذن الله تعالى. وإن معظم الأمثلة التي قدمتها اليوم إما هي للمبايعين الجدد أو للشباب، بل إن الله تعالى ما فتئ يولد هذه الروح في الناس. وعلينا أن نذكر دائما أن هذا العصر الذي هو عصر المسيح الموعود عليه السلام إنما هو عصر إكمال نشر الهداية، وهو عصر نشر تعاليم الإسلام في العالم. ولهذا الغرض أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم بمجيء المسيح المحمدي، فلقد انضممنا إلى جماعة المسيح الموعود عليه السلام التي خلقها الله تعالى في هذا العصر من أجل إكمال نشر التعاليم والهداية التي جاء بها النبي صلى الله عليه وسلم. وإذا واصلنا القيام بذلك لنيل رضا الله تعالى، فإن الله تعالى سيواصل قضاء احتياجاتنا بنفسه، وسنقضي حياتنا دون خوف أو حزن. سيخرجنا الله تعالى من كل خوف وحزن، ويبعد عنا المصائب والمشاكل، ويحقق لنا احتياجاتنا. وما ينبغي على كل أحمدي السعي لتحقيقه هو نيل رضا الله تعالى. فكما رأينا في الأمثلة التي قدمتها بأن الله تعالى قد أنزل بركاته على الذين فهموا هذا الأمر، وإن هؤلاء المضحين يستفيضون من جميع ما يتم من نفقات على التبليغ بالدعوة الإسلامية وعلى البيعات الجديدة، أو ما ينفق على نشر أدبيات الجماعة أو على مشاريع التبليغ أو على الجامعات الدعوية أو المؤسسات التعليمية، فإن جميع هؤلاء المتبرعين يشتركون في ثواب كل هذه النفقات، والله تعالى ينعم عليهم بفيوضها وبركاتها. والآن أقدم بعض الإحصائيات لتحريك الجديد كما تقدم سنويا، التي تكشف لنا الصورة الواضحة للتبرعات في هذا الصندوق. وفي النهاية سأعرض اقتباسا من كلام المسيح الموعود عليه السلام. بفضل الله تعالى قد انتهى العام 90 من التحريك الجديد، ودخلنا الآن في العام 91، وينبغي أن يكون واضحا أن هذا العام هو العام 91 للدفتر الأول، وهو العام 81 للدفتر الثاني، والعام 60 للدفتر الثالث، والعام 40 للدفتر الرابع، والعام 21 للدفتر الخامس. وبعد كل 19 سنة يتم الإعلان عن دفتر جديد، وقد أعلن عن بداية الدفتر السادس قبل عام. وعليه فإن المنضمين الجدد إلى صندوق التحريك الجديد سيعدون من الدفتر السادس كما عد الذين انضموا إليه في السنة الماضية أيضا. وبفضل الله تعالى قد وفقت الجماعة للتضحية المالية بمبلغ 17.98 مليون جنيه استرليني في التحريك الجديد، وهذا أكثر ب779 ألف جنيه استرليني عن العام الماضي. وقد احتلت ألمانيا المرتبة الأولى هذا العام. كما ولا يزال أمير الجماعة هناك يخاف أن تزيد تبرعات التحريك الجديد،
فتؤدي إلى نقص في تبرعات أخرى. يجب أن يتوكل على الله، سوف يبارك الله في التبرعات الأخرى بسبب التحريك الجديد إن شاء الله. أسأل الله تعالى أن يزيد أبناء الجماعة في ألمانيا إخلاصا ووفاء على الدوام. ورغم المد والجزر في قيمة العملات، أبدت الجماعة مشاهد التقدم في التضحيات إجمالا. ففي كندا وأمريكا أيضا مسابقة في ضوء الهدي الإلهي، فاستبقوا الخيرات. فكانت كندا قد بذلت في العام الماضي جهودا حثيثة وأحرزت المركز الثالث، وهذا العام احتلت أمريكا المركز الثالث، والفرق بينهما بسيط. فإذا بذل الأحمديون في كندا جهدا بسيطا أكثر، فيمكن أن يستعيدوا مركزهم من جديد. باختصار، إن جماعة ألمانيا هي الأولى وتتلوها بريطانيا، فأمريكا، فكندا، فجماعة في الشرق الأوسط، فالهند، فأستراليا، فإندونيسيا، فجماعة أخرى في الشرق الأوسط، فغانا. من حيث المعدل الفردي في التبرعات في شتى العملات أيضا حصلت زيادة ملحوظة في التبرعات. فمن حيث التبرع الفردي تحتل أمريكا المركز الأول، تتبعها سويسرا، فبريطانيا، فكندا، فأستراليا. وهناك بعض فروع الجماعة تستحق الذكر لنشاطها الملحوظ، فمنها بنغلاديش ونيجيريا وهولندا والنمسا وفرنسا وسويسرا وإيرلندا، وفروع الجماعة في الشرق الأوسط. إن الأوضاع السياسية في بنغلاديش في هذه الأيام غير مواتية، والأحمديون أيضا يعيشون أوضاعا حرجة، حيث يورطون باطلا في القضايا دون مبرر بتهمة تأييدهم للحكومة السابقة، إذ لا أصل لهذا الأمر. وخصوم الجماعة أحرقوا بيوت الأحمديين أيضا، بل قد أحرقت بيوت بعضهم مرتين هذا العام، وضربوا أيضا، ولكنهم مع ذلك ازدادوا إيمانا. نسأل الله تعالى أن يحسن أوضاعهم أيضا، ويزيدهم على الدوام إخلاصا وإيمانا أكثر فأكثر. فاستمروا في الدعاء لبنغلاديش أيضا. في البلاد الأفريقية من حيث التحصيل تحتل غانا المركز الأول، وتتبعها موريشيوس وبوركينا فاسو ونيجيريا وتنزانيا وبنين وغامبيا وليبيريا وسيراليون وأوغندا. فهذه 10 فروع الجماعة. إن عدد المشتركين الإجمالي في هذا المشروع قد زاد على 1,681,000 نسمة. ولم يصلنا تقرير من مناطق كثيرة، فلم يصل التقرير من بعض مناطق بوركينا فاسو، فهناك الأوضاع سيئة ولم يتم التواصل. ورغم ذلك هناك ارتفع عدد المضحين إجمالا إلى 50,000 متبرع مقارنة بالعام الماضي. وفروع الجماعة التي سجلت زيادة ملحوظة في عدد المتبرعين هي نيجيريا وكونغو برازافيل، نيجر، غامبيا، كونغو كينشاسا، الكاميرون، غينيا كوناكري، غينيا بيساو، أوغندا وسيراليون. أول 10 جماعات في ألمانيا هي رودكاو، روديمارك، أوسنابروك، بينيبرغ، نيدا، كولن، مهدياباد، فلوريسهايم، فينغارتن. أما الإمارات فتحتل هامبورغ المرتبة الأولى، ثم فرانكفورت، ثم ديتسنباغ، غروسكراو، فيسبادن، مورفيلدن، مالدورف، ريدشتاد، فيلسهايم، دامشتات، مانهايم.
المناطق الخمس الأولى في بريطانيا هي إسلام آباد في المرتبة الأولى، ثم بيت الفتوح، ثم مسجد الفضل، ثم ميدلاندز، ثم بيت الإحسان. والجماعات العشر الكبرى هي ووستر بارك هي الأولى، ثم فارنهام، ثم إسلام آباد، ثم ساوث شيم، والسال، عيش، جيلينغهام، برادفورد نورث، يول، ألدرشوت ساوث. من حيث التحصيل الإجمالي في فروع الجامعة في أمريكا هي ماريلاند في المرتبة الأولى، ثم شمال فرجينيا، ثم لوس أنجلس، سياتل، شيكاغو، ديترويت، جنوب فرجينيا، دالاس، سيليكون فالي، أوشكوس، شمال جيرسي، ثم هيوستن، سنترال جيرسي. الإمارات المحلية في كندا من حيث التحصيل هي فان في المرتبة الأولى، ثم كالغاري، بيس فيليج، برامبتون فيست، فانكوفر، تورونتو فيست، برامبتون إيست، تورونتو. هذه كانت إمارات. أما الفروع الجديرة بالذكر فهي هاملتون ماونتن في المرتبة الأولى، ثم هاملتون فيست، ثم حديقة الأحمد، ثم هاملتون، برادفورد إيست، أوتاوا ويست، أوتاوا إيست، مونتريال ويست، ريجينا، مونتريال إيست، ماركهام، لويد مينستر، سيدبوري. في باكستان من حيث التحصيل العام لاهور في المرتبة الأولى، ثم ربوة، ثم كراتشي. رغم الظروف غير المغاتية للغاية نرى هناك تقدما، فالأحمديون يقدمون تضحيات رغم أن المعارضة على أوجها، إذ الأعمال متضررة والوظائف أيضا، ولكن قوة الإيمان تجعلهم يستمرون في تقديم التضحيات. ورغم أن كثير من الأحمديين الذين كانوا يكسبون جيدا قد هاجروا إلى الخارج، قد قدم الأحمديون هناك تضحيات كبيرة. حفظ الله الجماعة هناك من شر المعارضين وأبقاها في كنف حمايته. المحافظات التي قدمت تضحيات ملحوظة في باكستان هي فيصل آباد، جوجرات، جوجرانوالا، سرغودا، أومركوت، حيدرآباد، سيالكوت، حافظ آباد، کوتلی في كشمير الحرة، خوشاب. وفروع الجماعة في مدن باكستان التي قدمت التضحيات الملحوظة من حيث التحصيل هي دار الذكر لاهور، علامة إقبال تاون لاهور، بيت الفضل فيصل آباد، عزيز آباد كراچی، مغل بورا لاهور، گوجرانوالا، کوئٹہ، لودھاران، رحیم یار خان، کریم نگر فیصل آباد. الفروع الصغيرة تشمل كوكر غربي، قرية شريف آباد، شويندا، سانغهر، خاريان، بدين، بندي باغو، دار الفضل كندري، خيربور وشكوال. الولايات العشر الكبرى في الهند هي كيرالا في المرتبة الأولى، ثم تاميل نادو، نيتلغانا، أوريسا، كرناتك، جامو وكشمير، البنجاب، البنغال، مهاراشترا، دلهي. والفروع العشر هي حيدرآباد في المرتبة الأولى، ثم قاديان في المرتبة الثانية، كاليكوت، كومبيمباتور، منجيري، ميلابالم، بانغلور، كالكوتو، كيرينغ، كيرولا. الفروع في أستراليا هي ملبورن، كانغ وارين، مارسيدين، ملبورن بيرويك، بارث، بينريث، أديلايد ويست، ملبورن كلايت، ملبورن إيست، كامبلتاون، كانغيرا. تقبل الله تضحيات كل هؤلاء.
يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام: لم تبدأ التبرعات في هذه الجماعات فقط، أي لم أبدأ جمع تبرعاتي أنا فقط، بل قد جمعت التبرعات في زمن الأنبياء أيضا لسد الاحتياجات المالية. ففي زمن أبدأ النبي صلى الله عليه وسلم بإشارة بسيطة منه إلى حاجته للمال، فأحضر أبو بكر الصديق رضي الله عنه أثاث بيته كله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنفقوا بحسب ساعتكم، وكان يقصد أن يعرف كم من المال يحضر كل منهم. فجاء أبو بكر رضي الله عنه بأمواله كلها وقدمها له صلى الله عليه وسلم، بينما جاء عمر رضي الله عنه بالنصف ماله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هذا هو الفرق بين درجاتكما أيضا. يقول حضرته: قد علم الصحابة الكرام منذ البداية لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، وفي هذا تأكيد وإشارة إلى دفع تبرعات وإنفاق المال. هذه معاهدة مع الله تعالى ويجب الوفاء بها، وعدم الوفاء بها خيانة. ثم قال عليه السلام: إن الإنسان وحده لا يقدر على فعل شيء، والبركة في المساعدة الجماعية. حتى كبرى الحكومات أيضا تدار بالتبرعات، إنما الفرق أن الحكومات الدنيوية تجبي الضرائب قصرا، أما هنا فقد تركنا الأمر على رغبة المرء وإرادته. بدفع التبرعات يزداد الإيمان، وهذا الأمر يتم بالمحبة والإخلاص. وقال عليه السلام في موضع آخر وهو يسوق البشرة لجماعته: بشرى لكم، فإن ميدان التقرب إلى الله خال، وكل أمة عاكفة على الدنيا، وقد عرض العالم عما يرضي به الله تعالى، فالذين يريدون أن يدخلوا هذا الباب بكل قوة فالفرصة سانحة لهم ليبدوا قدراتهم في هذا المجال وينالوا نعم الله الخاصة. لا تظنوا أن الله تعالى سوف يضيعكم، أنتم بذرة بذرها الله تعالى في الأرض بيده، ويقول الله تعالى: إن هذه البذرة سوف تنمو وتزدهر وتتفرع في كل طرف وصوب وتصبح دوحة عظيمة. فطوبى لمن يؤمن بقول الله تعالى ولا يخاف الابتلاءات الآتية. بفضل الله تعالى قد وعى أبناء الجماعة هذا الأمر، فلا يزالون يقدمون التضحيات المالية ويرثون أفضل الله تعالى. أدعو الله تعالى ألا نبرح نتقدم في هذه التضحيات كما تمنى سيدنا المسيح الموعود عليه السلام، ونواصل على تحسين حالتنا الروحانية أيضا، ونزداد صلة بالله تعالى، ونقدم في كل مجال وليس في مجال التضحيات المالية فحسب القدوة العملية التي هي قدوة المسلم الحقيقي، وعندها سوف نرى بإذن الله تعالى ازدهار جماعتنا ونحرز النجاحات أكثر من ذي قبل أيضا، ونشاهد نزول أفضال الله باستمرار بعونه تعالى، ونرى الأعداد خائبين خاسرين باستمرار إن شاء الله تعالى. أسأل الله تعالى أن يقرب ذلك اليوم الذي نشاهد فيه كل ذلك. أدعو الله تعالى أن يجزي كل أولئك الذين ساهموا في هذه التضحيات المالية ويبارك في أموالهم ونفوسهم، ويوفقهم لقضاء حاجاتهم على أحسن وجه دائما، وأن تقر عيونهم من طرف ذرياتهم ونسلهم، وأن يزدادوا قربا من الله تعالى. أسأل الله تعالى أن يحقق ذلك. بعد الصلاة سوف أصلي جنازتين، إحداهما حاضرة وهي للسيدة أمينة جكمك ساهي زوجة المرحوم مبارك ساهي، كانت من تركيا أصلا وتوفيت مؤخرا وهي في 75 من عمرها. إنا لله وإنا إليه راجعون. كانت بفضل الله منخرطة في نظام الوصية في جماعتنا. كانت من سكان مدينة إسطنبول بتركيا. دخلت الأحمدية على يد الداعية جلال شمس عندما كان يدرس في تركيا. آمنت بصدق المسيح الموعود عليه السلام بكامل اليقين ودخلت في الأحمدية. كانت شديدة الصلاح. كتبت بنفسها في سيرة حياتها أنها أول سيدة أحمدية من إسطنبول. بدأت مراسلة حضرة الخليفة الرابع رحمه الله، فلم تزل تزداد إيمانا ووفاء باستمرار. عندما بدأت قناتنا MTA تبث برامجها، أخبرت أمها بقبولها للأحمدية وبلغتها الدعوة أيضا. عند سنوح الفرصة المواتية لذلك فقبلت أمها أيضا الأحمدية،
ثم إن المرحومة بلغت الدعوة لأختها السيدة سماء زوجة السيد محمد تاندريس أوندر، فبايعت هي أيضا. ثم بعد ذلك انتشرت الأحمدية في هذه العائلة بفضل الله تعالى. قامت المرحومة بالوصية عام 1990، وهكذا صارت أول سيدة تركية انخرطت في نظام الوصية بالجماعة. ثم بعدها عينها حضرة الخليفة الرابع رئيسة للجنة إماء الله بتركيا، وهكذا كان لها شرف كونها أول رئيسة للجنة إماء الله بتركيا. عند مشاهدة قناتنا MTA كانت تتمنى أن تترجم هي برامج القناة، فأبدت رغبتها هذه، فاستدعاها حضرة الخليفة الرابع إلى المملكة المتحدة عام 1995 ووكل لها مهمة ترجمة هذه، فبدأت ترجمة برامج القناة إلى اللغة التركية. في عام 1996 وقفت حياتها لخدمة الدين، وهكذا صارت أول سيدة تركية نظرت نفسها لخدمة الإسلام والأحمدية. قد عثر على كتابة المرحومة ورد فيها كما يلي: إني واحد الله تعالى على أنني سأعمل على خدمة الإسلام الأحمدية إلى آخر نفس في حياتي. لقد وفت المرحومة بعهدها هذا على أحسن وجه، حيث ظلت تخدم الجماعة حتى يوم وفاتها. كان حضرة الخليفة الرابع زوج المرحومة أمينة من المرحوم مبارك ساهي أحد حراسه الخاص، وذلك بعد وفاة زوجته الأولى، فأدت حق هذا الزواج أحسن أداء، وقامت برعاية أولاده. قد ساهمت المرحومة في ترجمة القرآن الكريم إلى اللغة التركية أيضا، بالإضافة إلى ترجمة العديد من الكتب وخطب الخلفاء. قال زوج أختها السيد محمد أوندر في ذكر شمائلها: كانت المرحومة سيدة سخية القلب جدا، إن علمها وحسن خلقها وروحانيتها جديرة بالذكر بوجه خاص. كانت سباقة في خدمة الإسلام الأحمدية، كانت تنفق كل ما في جيبها في سبيل الجماعة. عندما كانت تعيش مع والدتها في إسطنبول استعملت بيتها لنشاطات الجماعة، وبعد وفاة والدتها وهبت البيت للجماعة فصار يستخدم مسجدا للجماعة. كانت المرحومة تداوم على صلاة التهجد والتلاوة بعد صلاة الفجر رغم تدهور صحتها. قد وفت بعهد الوقف حتى آخر لحظة من حياتها. كانت تقول دائما: لقد تأخرنا في معرفة سيدنا الإمام المهدي، فليس عندنا وقت حتى نضيعه، بل علينا أن نبذل أقصى الجهد. ظلت وفية بالخلافة على الدوام، وكانت تقول: لا حاجة لإزعاج الخليفة برفع مشاكلنا الشخصية إليه، إنما علينا أن نحلها بأنفسنا. تغمد الله بواسع رحمته ومغفرته ورفع درجاتها. والجنازة الثانية هي جنازة الغائب، وهو السيد محمود أحمد من النرويج، وهو الأخ الأكبر لسيد خالد مسعود ناظر الإشاعة بربوة. لقد توفي مؤخرا، إنا لله وإنا إليه راجعون. كان المرحوم منخرطا في نظام الوصية، ترك وراءه أرملته وابنا. وفقه الله تعالى لخدمة الجماعة في أوقات مختلفة. لقد عمل سكرتيرا للأمور الخارجية بجماعاتنا في النرويج فترة طويلة، وخدم أيضا بصفته القائم لأمير الجماعة بالنرويج على فترات، ثم أمره حضرة الخليفة الرابع بالعودة إلى ربوة نظرا للظروف في النرويج. كما وفق المرحوم لخدمة الجماعة كواقف للحياة في ربوة لفترة. كان عظيم التوغل في أدبيات الجماعة، بالإضافة إلى قراءة الكتب الأخرى، كما أكمل مطالعة التفسير الكبير كله في أوائل أيامه في الكلية، أي في شبابه. كان مولعا بقراءة الكتب الدينية وجرائد الجماعة ودورياتها بانتظام. كان حب الخلافة واحترامها قد سرى في روحه وكيانه. كان بسيط الطبع، رقيق قلبي، وعظيم الوفاء. كان شديد الحرص على أداء تبرعاته على وقتها وطبقا لدخله تماما. لقد وفقه الله تعالى للانخراط في نظام الوصية وهو لا يزال طالبا. كان المرحوم مداوما على الصيام والصلاة والنوافل، وحريصا على أداء حقوق الله وحقوق العباد. من أبرز شمائله التواضع والانكسار والوقار والرزانة. كان طاهرا نقيا من حيث الظاهر والباطن،
تغمده الله بواسع رحمته ومغفرته. سأصلي هذه الجنازة أيضا مع الجنازة الحاضرة. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.